سلام حبوباتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وكامل غاية. فيديو اليوم راح يكون بعض النصائح اللي خاصة للعرائس اللي راهم يحضروا في نفوسهم لعرسهم منا والصيف او منا وثلاث شهور ولا حتى للربيع. بالنسبة للأسنان تاعهم بناتنا، اليوم راح ننصحكم انكم تعالجوا أسنانكم في البيت بدون ذهاب عند الطبيب، لانه اغلب البنات كي يقرب عرسهم واش يروحوا يديروا، يروحوا يغسلوا اسنانهم عند الطبيب. وعلى بالكم باللي هذيك الطريقه رايحه تنحي لكم طبقه من الاسنان تاعكم. على هذيك اليوم انا جيت ننصحكم تستعملوا هذه الطريقه من حتى نهار زواجكم، وراح تشوفوا طريقه نتيجه روعه، وتتغلبوا على اغلب المشاكل اللي تواجه اسنانكم. بالنسبه للتبييض، هذه الطريقه تبيض الاسنان. بالنسبه للاوساخ اللي تراكم في الاسنان، هذه الطريقه تعالج لك الاوساخ هذيك وتقضي عليهم نهائيا. وحتى هذيك الجير او الكانكير اللي يدير بين الاسنان، هذه الطريقه تقضي عليه نهائيا، وانا واحده من الناس راني نستعمل فيها والحمد لله جابت معي نتائج روعه. اول حاجه نبداو بها هي بيكربونات الصوديوم. بما انه انا كنت نعدت لكم مشترياتي الاقل من 20 دينار جزائري او 200 دينار جزائري، كاين بنات بزاف قالوا لي زهره ديري لنا على بيكربونات الصوديوم كيفاش نعالجوا به الاسنان تاعنا. البنات تركزوا معايا مليح، بيكربونات الصوديوم استعمالهم لازم يكون مره واحده في الشهر فقط. علاه؟ لانه كما راهي مفيده وتعطي نتيجة روعة بالنسبة للأسنان، كما راهي مضرة، وأنا ما نقدرش نستعملها أكثر من مرة أو مرتين في الشهر فقط. لأنها هي أيضا ممكن تنحي الطبقة العلوية تاع الأسنان، الطبقة الأولى للأسنان، وقادرة تدير مشاكل في اللثة. اما نتيجتها يعني فوريه ورائعه. طريقه الاستعمال تاعي ليها كما قلت لكم نستعملها خطره في الاسبوع، وعندي زوج طرق نستعملها بها. آه، عفوا، عندي طريقه واحده برك في الشهر نستعمل، يعني خطره واحده برك في الشهر نستعملها. اتمنى تكونوا مركزين معي. الطريقة هذه واللي هي يا إما نخلطها مع بيكربونات الصوديوم. هذه نقول لكم كيفاش دايرة، هكا تلقاوها. هذه لابوط تاعها دير 15%. شوفوا معي، نجيب البيكربونات ونخلطها مع القارص، ونخلطها مع شوية تاع الملح، ونخلطها مع معجون الأسنان تاعي المفضل عندي. نخلطهم مليح ونغسل بيهم اسناني، نغسلهم يعني مليح مليح، ونخلي هذاك الغسيل تاعي يبقى مدة دقيقة في الاسنان تاعي او دقيقتين ونغسل. وكاينه طريقه خلاف نستعمل بها البيكربونات، واللي هي نجيب قطن ونشمخه، يعني نحط عليه زيت جوز الهند اللي عندي. زيت جوز الهند على بالنا بالفوائد تاعو رايعين، باش هكاك ما يضرنيش البيكربونات، ما يضرونيش في الاسنان تاعي. واش ندير بعد ما نشمخ القطن بزيت جوز الهند، نحط بودرة البيكربونات، نحطها بزاف هكا، نص مغرف ولا، ونحك بها الاسنان تاعي، نحكهم مليح خاصة في المناطق اللي كاين فيهم الكانكير هذاك او الجير، ونخليها تبقى مدة دقيقتين. بعد ما تبقى مدة دقيقتين نروح نغسل الأسنان تاعي بالماء نورمال، الماء الفاتر، وبعدها نحط معجون الأسنان على الفرشاة ونغسل أسناني عادي. وهذه الطريقة نديرها في الليل. أما الطريقة اللي قلت لكم عليها نديرها في أي وقت، المهم خطرة واحدة في الشهر، وهذه تاني خطرة واحدة في الشهر أو مرتين النهار اللي تكون عندي مناسبة باينة. مناسبة هكا باش حبيت نبيض سناني مليح مليح مليح، نروح نستعمل هذه الطريقة بالبيكربونات. اما الطريقة اللي نستعملها اكثر من مرتين في الاسبوع او حتى لثلاث مرات، اللي هي القارص. واش ندير؟ نجيب نص حبة تاع القارص نعصرها مليح في فنجال تاع قهوة ولا، وبعدها نحطها على الفرشاة الأسنان تاعي، ونغسل سناني بالقارص، نغسل مليح الأسنان تاعي بالقارص. وبعدها نحط المعجون على الفرشاة ونغسل أسناني مرة خلاف بعد ما نغسله بالقارص مليح. او حتى القشور تاع القارص، يعني اللب تاع القارص نحك به اسناني ونخليه مدة دقيقة في فمي، وبعدها
نتغلب على هذاك المشكل اللي مواجهني في الأسنان تاعي نهائيا. يعطي بياض للأسنان ويعطي آه ويقضي على الأوساخ المتراكمة في الأسنان. البنات هادو هما الطرق اللي راني نستعملهم بالنسبة للأسنان تاعي. ان شاء الله يا ربي راح تكون هذه الطريقة تفيدكم، وتخلوا لي في لي كومنتار على اي سؤال. بنات كاينه هاد القرعة هذه، شوفوا كيفاش راني دايرت لها، حاطه فيها القرص والماء. اذا حبيتوا تعرفوا علاه ولا حبيتوني نعطيكم واش راني يعني علاش راني نستعمل في هذه الطريقه تاع القرص والماء، خليوا لي في لي كومنتار وان شاء الله ندير لكم فيديو عليها. نحبكم بزاف، وان شاء الله يا ربي تشتركوا في القناه، ونشكر كامل البنات اللي راهم يدعموا فيا واللي راهم مشتركين في قناتي، ونتمنى اكثر يزيدوا يشتركوا في القناه ونكبروها اكثر. وان شاء الله يا ربي نشوف منكم دايما تعاليق شابه. نحبكم بزاف، ونتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله، وسلام.